أسعد الله أوقاتكم أعزائي أينما كنتم، ونتمنى من الله أن هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال. كنت درت لكم واحد الفيديو ديال المشتريات ديال أكسيون، وغادي نشارك معكم بعض المشتريات اللي وصلوني. نتمنى من الله تعجبكم. هادو هما المشتريات، راه كنت خليتهم لكم في داك الفيديو السابق بالاثمنه ديالهم. اليوم عاد وصلوني. هادو جوج ديال les plateaux، واحد كبير وواحد صغير. هذا كيمشي بوحدو، منقوش من الجناب argenté. هذا البلاطو هو اللي عجبني. ثقيل ومتين، صراحة غزال ورخيص، شي 10 ديال الاورو كيدير. هادو طبيقات صغار منقوشين argenté خفاف. الحلوة les dragées زوينين منقوشين بواحد التقنية. هادو جوج ديال الطبيقات منبتين بالحجر في الجناب، عندهم الرجيلات من التحت، يصلحوا الفقاس الحلوة وحتى لل dessert. جوج، واحد وصلني مزيان، واحد وصلني مشقوق من الزجاج، ولكن ماشي مشكل. هادو جوج ديال المرايات، الا بغيتي تخليهم مراية زويونين، بغيتي ترديهم بحال طبيقات ولا des plateaux صغار، ديرهم الرجيلات، راه كاينين بلاصتهم 3 ديال الرجيلات، ديرهم دوك الرجيلات بحال اللي كاينين في هاد الطبيقه هادي. راه كيتباعوا دوك les boules argentées ويلصقوا بالكولا من التحت. هادو كيمشيو بجوج، واحد كبير واحد صغير. غير للذكر فقط، راه الاثمنه ديال هاد الاواني كلها راه كنت خليتها لكم في الفيديو السابق، يعني رخاص باثمنه رخيصة بزاف. الحلوة الفقاس وال dessert كذلك. هاد السواني هادو اللي وريتكم في الاول تقدروا ديروهم مثلا داك الكبير البرايق ديال القهوة والكيسان ديالو، او البراد ديال اتاي والكيسان ديالو، والصغير يدار الحلوة ولا الفقيقصات ولا. كيجي assorti، كيجي غزال كله بالحجر من الجناب. هذا بقى فيا في الحقيقة، وصل كله مهرس داك البلاطو منبت بالحجر من الجناب، ولكن ضروري مع الطريق ومع الثقل ضروري كيتهرسوا، ماشي بحال الواحد جاي في الطوموبيل. غير الاشارة فقط، راه بداو الكيران كيديو. اللي غيصيفط شي حاجة لوليداتو ولا العائلة ديالو، او لا غادي يجي يصيفطوا له هما شي حاجة بحال اللي جاوني دابا انايا هادو. ولو ان وصلوا بعض المسائل اللي هي مهرسه، ماشي مشكل، كلشي يتعوض، كلشي يتصلح. عجبني بزاف هذا البلاطو هذا ديال 10 اورو، ثقيل ومتقون. فنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم، وهذا البلاطو بالاخص هو اللي عجبني صراحة. الثمن ديالو رخيص 10 اورو وما كيكحالش، يعني جربوه ما تيكحالش. هذه ما وصلتنيش، هذه نساوها ما داروهاش لي مع المشتريات، سيعاودوا يصيفطوها لي. هاد الطبقة هذه غزاله غزاله غزاله، فيها l'argenté وفيها ال doré. انا كنت اختاريت l'argenté على حسب البلاطو باش يجي l'ensemble موالم. اذا غنخليكم والى فيديو قادم بمشيئة الله. اعزائي، الى اللقاء.